ها؟ هي أختي لينا. ألو؟ أهلين حبيبتي، كيفك؟ إيه حبيبتي، أنا وسكرة موجودين اليوم، ريمي وسمسم راحوا على النادي. أهلا وسهلا فيكي أنت وجوجو. okay، نحن بانتظاركم. ماما، جوجو جاية لعنا اليوم؟ إيه حبيبتي، جوجو جاية لعنا اليوم، حيقعد معنا كم ساعة لأنه أمه رايحة على الدكتور. ياي، أنا كتير بحبه لجوجو، حننبسط كتير اليوم. ماما أنا بدي انتبه عليه، okay؟ okay حبيبتي، لكن أنا حروح على الصيدلية بسرعة وإجي قبل ما يوصل جوجو. ولا يهمك ماما، أنا بنتبه عليه، أصلا أنا طول عمري بحلم إني صير nanny بس أكبر. تمام، أنا ما حتأخر إن شاء الله. كتير بضحكني توم اند جيري. ها؟ أكيد وصل جوجو. أهلا وسهلا، تفضلوا. مرحبا جوجو، كيفك يا حلو؟ اشتقت لك. أهلين سكرة حبيبتي، أنا لازم أروح على الدكتور، انتبهي على جوجو please، ما حتأخر. ولا يهمك خالتي، جوجو بعيوني. جوجو ما جعت؟ أنا حقوم أعمل الأكل، okay؟ خليك شاطر. بدي كاتشب وزيت ومكرونة. يلا نبدأ، بسم الله. الريحة بتشهي، شكلها كتير لذيذة، جوعتني. جوجو، عملت لك مكرونتي الشهيرة. ها؟ بسم الله، وين اختفى جوجو؟ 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 وين راح؟ يمكن راح على المطبخ؟ جوجو، ما في حدا هون كمان. جوجو، جوجو، يا جوجو، وينك يا جوجو؟ جوجو، جوجو، جوجو. وين راح جوجو؟ يمكن راح على الحمام أو على غرفة ماما. ها؟ من وين هالصوت؟ جوجو؟ أنت هون؟ ها؟ جوجو؟ شو طلعك لفوق؟ تعال جوجو، انزل، لا تخاف، أنا بمسكك. أي أخ، أي، أي، أخ، أخ راسي. يلا جوجو انزل مشان ما توقع. no no. يلا جوجو please، الأكل برد، عملت لك نمنم كتير لذيذة. يلا بسم الله. شوفي جوجو، ما عجبتك مكرونتي الشهيرة؟ ما فيها ملح أبدا. رح أقوم جيب شوية ملح. ها؟ ها؟ شو هاد؟ أنا بحلم ولا بالحقيقة؟ شو عملت جوجو؟ ليش الصالة كلها كاتشب؟ شو بدي أعمل؟ كيف بدي نظف كل هاد لحالي؟ يا رب ساعدني. من وين بدي أبدأ؟ حابدأ بالأرض. شو فيك جوجو؟ ليه عم تبكي؟ نونو حمام. طيب هلا بقوم بغير لك. ألو؟ ألو سكرة حبيبتي، كيفك؟ تمام، أنا حتأخر شوي لأنه الطريق كتير زحمة، ورايحة أجيب سمسم وريمة من النادي. انتبهي على حالك انتي وجوجو. طيب ماما، أنا وجوجو بخير، الوضع تحت السيطرة. حقوم غير حفاضة لجوجو هلأ. مع السلامة ماما. أوف، الحمد لله خلصت. ما أحلى الراحة. يلا ننام شوي جوجو. قومي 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 قومي، بس شوي جوجو، خلينا نرتاح شوي. غمض عينك. أي أي بطني جوجو، خلينا نرتاح شوي جوجو، بس شوي. please جوجو. ها بطري؟ ها اجوا، الحمد لله. يلا جوجو قوم بسرعة، تعال ننزل. شوفي خالتي، بسم الله عليكي، ليش خفتي؟ شو فيكي سكرة؟ شو كنتوا عم تلعبوا؟ ايه لعبنا كتير وانبسطنا واكلنا وارتحنا. واضح انكم انبسطتوا كتير. طيب حبيبتي، نحن لازم نمشي. شكرا كتير سكرة. عفوا خالتي، عيدوها مرة تانية. ما أحلى الهدوء، وأخيرا خلص اليوم بدون خسائر وبدون أضرار. الحمد لله يا ربي. حنام شوي لبين ما تيجي ماما، أكيد ماما حتكون كتير فخورة فيني. ها؟ ليش هيك عامل فيني جوجو؟ كأني جوكر كتير بخوف. ليش هيك عملت يا جوجو؟ دمرت لي حلمي اني صير nanny بس اكبر. بس ما رح اتخلى عن حلمي اني صير طباخة شهيرة بس اكبر، لانه طبخي كتير لذيذ، واكيد حكون طباخة مشهورة.